اهلا وسهلا اصدقاء، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس؟ فين وصلتوا؟ واش اخباركم؟ اليوم بغيت نهضر لكم في واحد الموضوع تاع الهجرة. الخوت، الناس اللي مشتاقة الهجرة وباغيه تهاجر لكندا، انا كتبان لي احسن طريقه هاد الايامات. بعدا كاين واحد الخصاص كتير كتير en passant، بزاف تاع les domaines. غير la dernière fois كنت في الخدمة وكنتفرج هكا في التلفازه، ال domaine تاع la quincaillerie en passant، ما عرفت كي كيسموه في المغرب، داكشي اللي كيبيعوا فيه، je sais pas moi، داك ادوات البناء بحال الخيوط تاع الضوء، المسامر، قيلا كيسموهم droguerie ولا ما نعرف في المغرب. هنا كيسمو les quincailleries. واحد الخصاص كتير كتير كتير، لحقاش هنا كاينين des espaces بحال centre، des espaces مخصصين غير لهادشي تاع la quincaillerie، وكتلقاه centre كبير، واحد المحل قدو قداش، بحال داكشي تاع ماكسي اللي وريتكم ولا والمارت، ولا كتلقاه مخصص غير لهادشي تاع البني، بحال je sais pas moi، كامل كامل. بغيت دير la cuisine، بغيت دير مرحاض، بغيت دير n'importe، كلشي كيتباع. Alors هادو غير نوع ميدان، domaine من les domaines اللي مطلوبين الخوت. ما كاين la cuisine، كاين l'hôtellerie، كاين بزاف تاع les métiers مطلوبين هنا، la restauration. كاين بزاف تاع الناس اللي لاحظت كيجيو بهاد الطريقة تاع هاد الايام تاع ال restauration، داكشي تاع ال fast food، les cafés كيدومونديو. راه هنا، غير هنا في كرانبي، طام شحال من كافي سد، ولا غير دوك تاع Tim Hortons كاينين شي خمسة ولا كاينين plusieurs اللي سادين، تقريبا بقى واحد ولا جوج اللي حالين. و dernièrement هذاك اللي حال كان كيحل 24 heures sur 24، دابا كيولى كيحل غير حتى ل 22 heures، يعني حتى ل 10 تاع الليل، كيبقى غير service au volant après. Alors هادي غير باش نبين لكم الخوت شحال عندهم تاع الخصاص. والطريقة اللي كيجوا بزاف بها الناس هاد الايامات هي، وكتبان لي شوية سريعة على الاخرين، على ديك Entrée Express ولا Arrima ولا لحقاش Entrée Express و Arrima كتجي هنا déjà عندك résidence permanente، هذا هو الفرق. ما الحاجة اللي كتبان لي شوية كتكون فيها شوية السرعة هي عقود العمل. الواحد يدبر على عقد عمل كما قلت لكم الخوت، عقود العمل واحد الطريقة vraiment efficace باش الواحد يجي هنا لكندا. واحد كيدبر على عقد عمل، والطريقة باش تقلب على عقد عمل راه تقلب عليه غير بوحدك في الانترنت. واحد يقلب يدير غير des mots clés بحال contrat de travail au Canada ولا je sais pas moi travail au Canada، des mots clés comme ça، غتلقى كاين بزاف تاع les sites، كاين بزاف تاع les sites internet كيديروا هاد القضية تاع، كاين بحال Jobboom، راهم معروفين. غنحاول في هذا الفيديو غادي نخلي لكم les liens تاع هاد les sites هادو اللي مخصصين لهاد القضية تاع le travail. وكاينه طريقه اخرى، الواحد اللي كيعرف شي واحد هنا في كندا عنده شي مشروع، restaurant ولا n'importe ولا شي قهوة ولا هذاك، يقد يصيفط لك contrat de travail. وكما قلت لكم الخوت، هذه القضية تاع les contrats de travail هنا في كندا c'est gratuit. عندك يجي شي واحد ونصب عليك يقول لك نبيعها لك، راه ما كايناش هذه القضية هذه. الحاجة اللي réglementaire هو انه ما كاينش البيع والشراء في les contrats de travail هنا في كندا. بعدا ما كاينش البيع والشراء، شي واحد يجي ينصب عليك ويقول لك كذا ما كذا، خصك تعطيني واحد 10000 دولار ولا je sais pas 5000، راه non، هذا نصيب، كيسميوه نصيب الخوت. المهم واحد يدبر contrat de travail، وداك المشغل من بعد غادي اللي كيعطيك contrat de travail كيدير حتى هو عنده واحد النصيب من دوك الشيء تاع les papiers. هما هو كيصيفط لك او شنو خاصني صيفط لي، كيبقى يدوموندي كل مرة يصيفط لك، كتواصل معاه. صافي غير لقيت انه كيعطيك contrat travail صافي تما كتبدا الاجراءات عاوتاني باش تخرج لك الفيزا. وفي هاد les contrats de travail الخوت كاين جوج تاع الانواع تاع les contrats de travail. كاين un contrat ouvert وكاين un contrat fermé. Contrat ouvert كيعطيك الحق انك par exemple غتجي هنا لكندا، ما عجباتكش الخدمة مع هاد السيد ولا السيده، je sais pas، ما تفاهمتوش، تقد تقلب على حاجة اخرى، عندك الحق تمشي تقلب على حاجة اخرى، على contrat اخرى. Mais داك contrat de travail fermé ما عندكش الحق، خص الا ما تفاهمتش مع هذا السيد خصك تهز ساكك وترجع. هذا هو المشكل في contrat de travail fermé. Contrat de travail ouvert زي حسن، الواحد الا دبر على contrat de travail ouvert مزيانه، بقاش الا ما تفاهمتش مع السياد ولا كتمشي تقلب لك على حاجة اخرى في شي بلاصة اخرى. وكاين واحد الطريقة اخرى، الواحد اللي كيجي هنا touriste، visa touriste، غير يجي هنا بصح ما خصكش تبين لهذاك ال douanier وداك l'agent de نتاع l'agent de نتاع الهجرة d'immigration، ما خصك تبين له باللي راك باغي تجي هنا باش تجلس. كتجي visa touriste ما تجي معاك لا CV لا يحزنون، هادي حدي راسك منا. واحد الا كاع بغى يجيب CV يديرو في شي courriel ديالو، في الاوماي ديالو، يصيفط شي اوماي دي شي courriel فيه الاوماي ديالك، كتصيفطو في الاوماي ديالك ما تبانش. ما ديروش شي تجيب معاك ordinateur وعندك فيه الاخر، ولا تجيب معاك je sais pas moi، تجيب معاك clé USB فيها déjà داك فيها داك ال CV ديالك. ما ننصحكش، ماشي الا شدوك جايب معاك ال CV ديالك وجايب les diplômes ديالك وجايب هادي، واحد يحدي راسو يقدروا يروفوليوك ما تدخلش كاع لكندا. واحد يجيبو كيما قلت لكم مدسوس داك ال CV، ولا كاع ما تجيبش حتى توصل لهنا وصابت ال CV ديالك كاع، ولا جا الدبلومات تجيبهم بشي طريقه كيما قلت لكم. شد داك الدبلوم ديالك ديرو en mode PDF، سهيت هاد الخوت، en mode PDF وديرو في الايميل ديالك وكاع ما يبانش، فهمت؟ هادشي ما كان. وعاوتاني كاين القضية تاع اللغة في هادشي تاع ال contrat travail، في l'interview، في l'entrevue كيديروا داكشي القضية تاع اللغه، كيدير معاك l'entrevue داك l'employeur كيشوفك كيقلقلك واش انت تقدر تهضر وتفاهم باللغة اللي كيدومو، يا اما ال français ولا l'anglais ولا لا. واحد يكون شوية مزيان في ال français ولا l'anglais يقد، je pense pas كيدومونديو داكشي تاع اللغة ب les papiers، يعني الدبلوم، je suis pas sûr، mais je pense que ما كيدومونديوش هادشي تاع les papiers pour contrat de travail، pour la langue، pour les langues. هادشي ما كان الخوت. الواحد كما قلت لكم contrat travail والله الا بزاف. تعرف واحد les Tunisiens هنا في كرانبي كثروا لحقاش جابوا des contrats de travail بزاف بزاف. Alors الواحد اللي بغى يدبر على راسو في هاد الوقيته يدبر على contrat de travail غادي تجي في الساعه، والواحد يجيب معاه الفلوس. علاش الواحد غير كيجي؟ ولا حقاش انا شفت بزاف تاع les cas كتجي هنا خصك دير colocation في الاول، دبر colocation ولا دبر chambre. الا ما لقيتش مع دير colocataire دبر chambre. وهنا الكرا ولا غالي الخوت، vraiment غالي. Alors حسن الناس واش كدير؟ كتدبر على شي واحد كتسكن معاه، يخلصوا النص في الناس، ولا الا كانوا ثلاثة عاوتاني كل واحد يخلص ال part ديالو، حتى كان واحد كيدير شوية كيوقف على رجليه. Sinon في الاول كتجي صعيبة صعيبة، c'est sûr، حتى حاجة ما سهلة الخوت. وبغيت نهضر على واحد القضية اخرى، الناس اللي كيكذبوا على الناس، دوك surtout دوك les youtubeurs كيكذبوا على الناس، كاينين بزاف بزاف، وكاينين واحد ماشي قلال، راه بزاف كيكذبوا على الناس، كيقولوا لهم الهجرة لكندا بلا لغة بلا ديبلوم بلا تجربه بلا والو، وهذا الشيء راه غير كذوب الخوت. وكاين شي وحدين même كيزيدوا فيه، اش كيقول لك؟ كيقول لك. غيخلصوا عليك الطيارة وتوصل هنا يخلصوا لك الدار ولا يخلصوا لك l'appartement و je sais pas quoi، غادي يزوجوك، يدبروا لك المراة، يزوجوك. عرفت شي وحدين ما كان غير يكذب عليا، يكذب عليك غير باش يطلعوا ال AdSense ولاو مشهورين وطلعوا الفلوس. هادشي ما كان الخوت. alors غير تشوفوا des titres ولا شي عناوين بحال هكا تاع الكذوب تاع كندا، الهجرة الى كندا بدون تجربه، بدون لغه، بدون دبلوم، فهمت؟ يعني ما تدخلش لهذا الفيديو هذا، راك غادي تطلعوا غير ال AdSense، هو يطلع عليك الفلوس ال AdSense تاع ال AdSense وانت تخرج ما مقفل حتى شي حاجة. هذاك الشيء غير كذوب. وكما قلت لكم راه غتضيع وقتك معاه فهمت. وإلا مشيت تخلصت demandاو لكم الفلوس ولا كذا، خاصني واحد 200 دولار ولا 400 دولار باش نبدا الاجراءات، باش نبدا لك الاجراءات. اودي دوك الفلوس راه مشاو لك اوليدي، مشيت فيها. بقاش هنا ما كيطلبوش الخوت، ما كيطلبوش الفلوس على الهجرة. شوف ولا ما تيقتونيش وتيقتو هادوك اللي كيكذبوا عليكم، اخويا غنصحك سير دخل داك ال site تاع ال gouvernement، يا اما ال site تاع ال fédéral ولا provincial تاع كيبيك. يا كاينه مقاطعه كيبيك تاع اريما، ودخل تما وشوف، قلب، قرا قرا قرا. الا كتفهم français قرا ال français، ولا دخل داك ال site تاع ال gouvernement تاع ال fédéral هذاك، دخل عاوتاني قرا، كلشي expliqué تما. وإلا لقيتو بلي كندا ما كتطلبش اللغة، قريتو بلي ما كتطلبش اللغة، ما كتطلبش كذا وما كتطلبش كذا، راه OK، يعني راني كنكذب عليكم انا. راه كاينين des exceptions، ما كنقولش ما كاينش des exceptions، كاين des exceptions الخوت. انهم كي par exemple مشغل كيدير مع شي واحد، داك المشغل l'employeur كيدير مع شي واحد في ال contrat كيقول له غادي تجي هنا. و surtout انا كنهضر على شي مناطق بعيد هنا في كندا في الشمال، راه ما فيهم غير الخلا والقفار، بحال ديك سيتيل، بحال داك ريموسكي، ماشي ريموسكي، فين داك الشمال ما كاينش كاع تقريبا، ما كاينش كاع بنادم، فهمت؟ كيديروا مع الناس يمشيو تما وكيعطيهم تحفيزات. داك l'employeur، داك المشغل كيدير معاك في ال contrat كيقول لك راه عندك الدار باطل في الاول، انا موجد لك واحد الدار ما تخلصش الكرا pendant quelques mois، peut-être راني موجد لك الطوموبيل تاع الخدمه، شي تحفيزات غير باش. وشي مرة كيقولوا نخلص لك الطياره، البيه تاع الطياره. هذه غير تحفيزات شي وحدين اللي غادي يمشيو لشي مناطق الخوت نائيه، حتى واحد ما كيبغي يمشي لها، فهمتوا؟ واحد الشمس واذا الشتا الشتا الشتا، ودابا خرجت الشمس الخوت كما قلت لكم. وكاين واحد المناطق النائية حتى واحد ما كيبغيش يمشي لها، حتى داك المسطين ما كيبغيوش يمشيو لها. alors كيديروا تحفيزات للناس باش يمشيو لها، فهمت؟ وكيحاولوا يشدوهم تما يبقاو تما، فهمت؟ راه كاينين اللي كيمشيو في الاول مساكن، كيمشي كيخدم تما، كيدبر على راسو في الاول، بعدا يدير التجربة ويدير بزاف تاع الحوايج، يجمع الفلوس الا قد يجمع الفلوس، surtout الا كانت الدار ما كيخلصش الدار ولا l'appartement. بصح هادشي ما كان واحد ما خصوش شي حاجة خاصة يعممها على بزاف تاع الناس، راه ما لا يمكن. كندا راه خصها والله لا قفلتي كما كنقولوا، والله لا فورتي. هنا خصك اللغه، خصك التجربه، وخصك الدبلوم، وتجي معاك فلوس في الاول، لحقاش هنا ما غاديش تسناوك بالتمر والحليب وتجي للدار تفضل الدار كتسناك والله ما تجي هنا وتدبر وتخدم وتكافح، والله ما دير حاجه. انا كنقولها لكم بالتجربه، التجربة الخوت. alors اللي بغى يتصنت يتصنت، اللي ما بغاش يتصنت يمشي يتبع دوك تاع كندا بدون لغة وبدون هجره او بدون، فهمتوا؟ راكم عارفين اللي بغيت نقول. او خوت الواحد شوية يكون كيفكر كما قلت لكم. باش تكونوا متاكدين، سيروا قراو في le site officiel ديال الهجرة ديال ال gouvernement. راه دايرين le site officiel الخوت ديال ال gouvernement هنايا، باش الواحد ما فهمت se fait pas avoir كما كنقولوا بالفرنسي. alors الخوت، كان هو هذا الفيديو تاع اليوم، نتمنى يكون عجبكم. الى عجبكم ديروا like، بارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة الخوت، باش الواحد ما يبقاش تحشالو ويتقولب، فهمت، مع هاد les chacals، مع هاد les vautours اللي متبعين غير ال AdSense. alors تهلاو في ريوسكم، ديروا abonner الخوت للقناة باش تكبر، وخليونا شي commentaire يكون مزيون، وتهلاو في ريوسكم ومع السلامه.